السلام عليكم. في هذا الفيديو هذا اليوم لقيت هاد الدنجال الصغير، قلت علاش ما نصوروش معكم. المهم هنايا الدنجال جبتو قطعته على 4، نقيتو مزيان، درت مطيشه محكوكه واحد جوج، درت شوية القزبر ومعدنوس، شوية ديال الثومه، واحد شوية زيت الرومية، واحد الحامضه معصره. هنايا العطريه كما كتشوفوا الخرقوم، البزار، شوية الكمون، شوية التحميره، شوية ديال القزبر حبوب مليحة. غنخلط هادشي بواحد شوية د الماء، واحد ربع كاس ديال الماء وهذا، وغادي نحرك مزيان. بغيتو تزيدوا الحامض مصير زيدوا طريف كيف ما كتشوفوا. المهم حركوا مزيان مزيان مزيان. جيبوا واحد الكوكوط ما تكونش كتلصق وغتبداو تعمروا داك الدنجال هكا. بغيتو تزيدوا شوية د الحار زيدوا شوية د الحار، وريقات سيدنا موسى. المهم كل واحد ينسم بالطريقة اللي عجباتو. كما كتشوفوا ملي غادي نعمر داك الدنجال غادي ندير ديك la sauce اللي شاطت ليا وغنديرو طيب مده 15 دقيقة. بغيتو تخليو فيه مريقه خليو فيه مريقه، بغيتو تنشفوه نشفوه، ديروه في علبة وديروه في الثلاجة، بقاو تقدموه شليضه هكا في جنب الطابله مع اي حاجة درتوها. كنتمنى الفيديو يعجبكم وبالصحه والراحة والى اللقاء.